السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الجديد في التخفيضات عند ميم ابتداء من غدا الخميس 23 اكتوبر وغادي تستمر حتى لنهار 29 في هذا الشهر بمناسبة افتتاح محل جديد لبيم. فاول منتوج عندنا هو هذا المجمد الافقي ديال ماركة هوم ماكس، دايرين ليه تخفيض 1000 درهم عوض 1600 درهم. وغادي يكون عندنا ايضا هاد الثلاجة بباب مزدوج حتى هي ماركة ديال هوم ماكس، هاد الثلاجة دايرين ليها 3300 درهم عوض 4000 درهم. ايضا غادي تكون معنا غسالة الاواني دايرين لها تخفيض 1800 درهم عوض 2000 درهم. هادشي بالنسبة l'affiche الاول. وبالنسبة l'affiche الثاني غادي يكونوا تخفيضات جد جد مهمة. عندنا هذا الفرن الكهربائي، هذا الفرن راه صغير، الماركة ديال دوتشمان 10 ايترو، دايرين ليه 130 درهم عوض 250 درهم. وغادي يكونوا هاد 5 ديال الكاسرونات، هاد 5 الكاسرونات غادي يكونوا بزاف ديال الالوان، دايرين لهم 175 درهم عوض 280 درهم. ايضا غادي تكون هاد المقلاة الكهربائية ماركة ديال دوتشمان، دايرين لها 600 درهم عوض 1000 درهم. وعندنا هاد الخلاط الكهربائي ماركة ديال دوتشمان، هاد الخلاط الكهربائي دايرين ليه 130 درهم عوض 220 درهم. وغتكون هاد الطبيله العبار ديالها كيف كتشوفوا في الصورة فيها 40 سنتيم في الطول وفي العرض ديالها 38، دايرين ليها 110 دراهم عوض 209 دراهم. زائد عندنا هاد الكسكاس ماركة ديال تركيا من ال inox، دايرين ليه 180 درهم عوض 280 درهم. وعندنا هاد الحماصه ديال الخبز هذه خاصة بالطوست، ماركة ديال هيفر، دايرين ليها 90 درهم عوض 170 درهم. وكاينه هاد عصارة القهوة، الكاس ديالها كيستوعب 300 ml، دايرين ليه 100 درهم عوض 150 درهم. وعندنا هاد الطحانه اليدوية، هاد الطحانه اليدوية دايرين ليها 40 درهم عوض 60 درهم. وكاين هاد الطبق الخاص بالفرن دايرين ليه 25 درهم عوض 45 درهم. وبالنسبة l'affiche الثالث غادي يكون عندنا هاد المقلاة، العبار ديالها فيها 28 سنتيم في القطر ديالها، عندها الغطاء من الزاج، دايرين لها 85 درهم عوض 140 درهم. وكاينه هاد المقلاة العبار ديالها حتى هي فيها 28 سنتيم، 70 درهم عوض 100 درهم. كاين هاد الطابلو اللي كيكون مطبوع على الثوب، دايرين ليه 70 درهم عوض 130 درهم، العبار ديالو 40 سنتيم على 60. غتكون مقلاة اخرى هذه خاصة بالكريب فيها 24 سنتيم، دايرين لها 60 درهم عوض 90 درهم. وهذه مقلاة صغيرة فيها 24 سنتيم حتى هي شكل اخر، 55 درهم عوض 80 درهم. بصراحة تخفيضات جد جد مهمة. هادشي راه بمناسبة افتتاح محل جديد لبيم. كاينه هاد الزربيه ديال المطبخ دايرين لها 50 درهم عوض 80 درهم، العبار ديالها هو 120 سنتيم على 60. وفي الاخير كاينه هاد المجموعة خلاط زائد مصفات ديال السلطة، دايرين لها 50 درهم عوض 70 درهم. وبالنسبة l'affiche الخاص بالمواد الغذائية ومواد التنظيف حتى هما دايرين لهم تخفيضات. كاين هاد الورق الصحي 12 rouleau، ماركة ديال بلوم ب 16 درهم عوض 18 درهم. وغادي يكون هاد ماء جافيل 2 لتر ونص، كاين العادي دايرين ليه 7 دراهم 70 عوض 8 دراهم 70، وكاين اللي بالخزابه والحامض دايرين ليه 8 دراهم 70 عوض 9 دراهم 70. غادي يكون هاد المسحوق ديال الغسالة الاوتوماتيكيه 6 كيلو ماركة ديال بيل 70 درهم عوض 74 درهم. ايضا غادي يكون معنا معجون منظف كيلو ديال ديستو، دايرين ليه 7 دراهم 90 اولا 8 دراهم عوض 10 دراهم. وغادي يكون هذا الشيء الاخضر نص كيلو ديال العز 27 درهم عوض 30 درهم. وغادي تكون معنا هاد القهوة سريعة التحضير 100 غرام ماركة ديال فيب 25 درهم عوض 28 درهم. وغتكون هاد الشوكولا ديال الدهن 350 غرام بيريبيلا 13 درهم عوض 15 درهم. هادشي بالنسبة للمواد الغذائية. هذه الخطاطه فين جا هاد بيم؟ جا في حي المرابطين، الطابق الارضي جنان رقم 2 بمدينة تازة. صافي، هادشي اللي عندنا بالنسبة لهذا العرض ديال اليوم. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوناش من les likes ديالكم، شجعونا، بارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء، اشتركوا في القناة باش يبقى يوصلكم ديما الجديد في التخفيضات والعروض الوطنيه. شكرا لكم، ونتلاقاو في فيديو اخر بحول الله. بسلام عليكم.